السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم معنا في حلقة جديدة اللي غادي نبداو فيها الاستعداد ديال الامتحان الوطني. اذا الامتحان الوطني مابقاش لنا ليه بزاف، تقريبا واحد شهرين ونص. دونك غادي نبداو البريباراسيون، وانا اختاريت ندير اول فيديو على لي لوا ستاتيستيك. علاش؟ حيت لي لوا ستاتيستيك ديما كيكونوا في لي زيكزامان ناسيونو، والعام اللي فات حطوا عليهم 4 نقاط. اذا على الاقل كيكون ما بين جوج نقاط ونص حتى 4 نقاط. يعني الا خدمت لي لوا وضمنت لي لوا، بعدا ضمنت واحد لابارتي بعدا من لا جينيتيك، حيت لا جينيتيك كتبقى لينيتي اللي كيتحطوا عليها بزاف ديال النقاط، خصوصا عند صحاب اس في تي. فاكثر ديال النقاط كيكونوا في جينيتيك. بي سي كتكون بحال جينيتيك بحال لي زوطخ زونيتي، بحال في لي بوين، ولكن كما كنوصي التلاميذ لا جينيتيك ممكن ناخذ فيها النقاط بسهوله، حيت غير قواعد كنطبقهم، ما كاينش بزاف ديال لاناليز، ما كاينش بزاف ديال لي زيبوتيز. يعني كيسيون كيكونوا دي كيسيون ديريكت، الا ضبطت كنجاوب. اذا كنوعدكم بانني غادي نخدم معكم من هنا حتى ليكزامان ناسيونال كما درت العام اللي فات. غادي نصور بزاف ديال الفيديوهات، كاين فيديوهات قدام خدموهم غتستافدوا منهم، وبيان سور غيكون فيديوهات جداد. دونك شنو نوصيك دابا دير؟ اول حاجه باش تخدم معايا هاد ليكزارسيس ضروري خاصك تكون شفتي واحد لي فيديو كونسيرنون لي لوا دو مانديل. دونك غتلقاهم في لين ديسكريبسيون. حاول تخدم دوك الفيديوهات هما الاولين، عاد تشوف التصحيح. هادشي الا كنتي ما فاهمش الدرس، اما الا كنتي فاهم الدرس ممكن تبه معايا ونخدموا هاد ليكزارسيس. دونك هاد ليكزارسيس هذا فهو ليكزامان ديال 2016 غاتخاباج بي سي، متفقين؟ كاين في البوليكوب. اللي ما عندوش البوليكوب يصيفط لي ميساج في الواتساب، غتلقى في لين ديسكريبسيون النيميرو دو تيليفون باش يوصلك داك البوليكوب فيه تقريبا جميع لي كا. دونك هو ليكزارسيس 26 الباج 35. مزيان. دونك غادي نخدموا المونو هيبريديزم. دونك سي كوا مونو هيبريديزم؟ رابيل. دونك مونو هيبريديزم سي ليتود دو لا ترانسميسيون دان سول كاركتير. دونك في المونو هيبريديزم عندي ان سول كاركتير، في الديبريديزم عندي دو كاركتير. دونك في هذا اليوم شنو غنخدم معاكم؟ غنخدم معاكم ان سول كاركتير، وبالضبط غادي نشوفوا الكا ديال جين ليطال. دونك شنو هي جين ليطال؟ جين ليطال هي واحد لو جين توكسيك كتكون مهمه للكرواسونس ديال ليتر فيفون، ولكن واحد لانديفيدو الا كانت عنده ديك الجين اللي هي ليطال شنو كيوقع ليه؟ كيموت. دونك بحال كنقص لي زانديفيدو، واحد لي زانديفيدو كينقصوا لي ريزولتا اتوندو، ما كيكونوش بحالهم بحال لي ريزولتا اكسبيريمونطو، كيكونوش بحال النتائج اللي كنكون زعما كنتسناهم بحال العدد ديالهم كينقص. المهم شوف معايا وركز معايا وغادي تفهم. دونك باش كنعرف بانه عندي جين ليطال في شي اكزرسيس، ديما جين ليطال باش كنعرفها ب 2 تيير 1 تيير. هادو هما لي بروبورسيون ديال الجين ليطال. الجين ليطال كتعرف ب 2 تيير 1 تيير، و بيان سو فورم دو بورسونتاج 66,66% ou bien 33,33%. يا اما يعطيوك عدد على شكل نسبه مئويه او عدد كسري بحال صافي. فيما تلقى 2 تيير 1 تيير عندك جين ليطال. ديما 2 تيير هو الدومينا، هو لاليل دومينا هو اللي كيكون غالب، وال1 تيير شكون هو الريسيسيف. هذه كقاعده صافي. باش نلقى 2 تيير 1 تيير شكون هو اللي كيموت شكون هو؟ كنشطب على الدومينو مع الدومينو كنشطب عليه. هذا هو اللي كيموت، هذا هو لاليل ليطال، هو الدومينو مع الدومينو كنشطب عليه. منين؟ ملي شي كيدو كروازمون. ما عليناش، غندخلوا ليكزارسيس. اذا في ليكزارسيس عطاوني واحد ليسبيس دوازو، واحد نوع ديال الطيور سميتو لو ديامون مونداغان. ما عليناش، عطاونا دو كروازمون. البروميي كروازمون عطاونا مال افاس نوار femelle face noire. Donc عندي l'étude d'un seul caractère, c'est la couleur de la face chez les oiseaux. مزيان. هاد الكروازمون شنو عطاني 1 tiers face grise, 2 tiers face noire. Donc ملي غتشوف 1 tiers 2 tiers اوتوماتيكمون عندك لو جين ليطال. يعني انا في هاد لو كا 2 tiers 1 tiers انا في جين ليطال. مزيان. شكون الدومينو؟ الدومينو هو اللي كاين في 2 tiers. صافي نيشان، هذا هو الدومينو صافي. والان تيير شكون هو الريسيسيف. مزيان. لا بروميير كيسيون قالك عطيني لو مود دو ترانسميسيون دو كاركتير étudié en utilisant le premier croisement. دونك انطلاقا من البروميي كروازمون عطيني لو مود دو ترانسميسيون. لو مود دو ترانسميسيون هو لاناليز او بيان شنو هو يعني الاستنتاج ديالنا. كو ديدويزيفو؟ الا قال كو ديدويزيفو دابري البروميي كروازمون او بيان لو مود دو ترانسميسيون ميم شوز. شنو هما لي زانفورماسيون اللي عرفتيهم؟ اول حاجه غادي نقول للاستاذ ندير سو فورم دو تيري، غنقول ليه بانني عندي كا دو مونو هيبريديزم. علاش؟ حيت عندي ليتود دو لا ترانسميسيون دان سول كاركتير هيريديتير.
عندي un seul caractère héréditaire شكون هو la couleur de la face chez le diamant mandarin une espèce d'oiseau صافي مزيان دوزيام تيغي اش غنقول الاستاذ un tiers deux tiers شنو عرفت les proportions deux tiers un tiers montrent qu'il s'agit d'un gène létal عندي gène létal علاش حيت عندي deux tiers un tiers مزيان اذا دابا غنرجع لا بروميير لو دو مانديل حنا عندنا 3 لوا دو مانديل ممكن نطبق لا بروميير لوا و دوزيام لوا في المونوهيبريديزم troisième loi de Mendel خاصها غير بالديبريديزم رجع معايا للفيديوهات وشوف ليا الملخص اللي درت ديال المونوهيبريديزم وديال الديبريديزم وكتب داكشي باش تستافد اذا لا ديسوندونس اي هيتيروجين كنلاحظ بان الذريه ديسوندونس هما لي زونفون هما الولاد صافي دونك لا ديسوندونس اي هيتيروجين ماشي هوموجين اوتوماتيكمون لي بارون سون دي هيبريد لي بارون ماشي بور شنو قال لنا ماندل في لا بروميير لوا ديالو لا بروميير لوا دو ماندل سي la génération obtenue est homogène, automatiquement les parents sont de race pure. Chez race pure, هو homozygote عنده les mêmes allèles. Pure, homozygote, même allèle, نفس الحرف. متفقين؟ وغنعاود نهضر عليها هنايا، غير تبع معايا حتى الاخر وغادي اللي عنده مشكل في راس بور. راس هيبريد ما عندوش les mêmes allèles, des allèles différents. Pure عندك les mêmes allèles homozygote. Hybride, des allèles différents, يعني hétérozygote. Très bien. Donc, puisque la descendance est hétérogène, donc les parents sont des hybrides. Non-vérification de la première loi de Mendel. Donc, la première loi de Mendel, il m'a qu'une vérification. Vérification. Il a quand la génération homogène, automatiquement les parents sont de race pure. Ou bien, non-vérification. Il a quand la génération non homogène, automatiquement les parents sont des hybrides. Ça fait qu'il y a l'exception. L'exception de la première loi de Mendel, c'est que la génération non homogène, on a les parents purs. Avec les parents purs, les données, ou la génération homogène, automatiquement, quand on exception de la première loi de Mendel, ou que c'est comporté par gonosome, chromosome sexuel. On va vous l'examen de 2010, examen Zouin, fait l'exception de la première loi de Mendel. Rendirou. Donc, nous avons l'allèle dominant. قلنا بان الدو تيير هو الدومينون والان تيير شكون هو الريسيسيف دونك غادي نديروها لاليل نوار اي دومينون اون لو نوت شوف معايا مزيان عطاوني رموز عطاوني غران بي و بتي بي ها قال لك ايتيليزي غران بي و بتي بي ما ديرش الرموز من دماغك ماشي تقول النوار غنعطيه غران ان والكري غنعطيه بتي جي كما كيديروا بعض لي زيليف لا كنحترم لي سامبول اللي عطاوني في ليكزيرسيس سينو غيضيعوا لي النقاط قال لك غران بي بتي بي غتستعمل غران بي بتي بي صافي ديما الليتر ماجيسكول كنعطيه الدومينون دونك النوار شو غنعطيه غران بي هو هذا اون لو نوت غران بي الوغ كو لاليل غري اي ريسيسيف اون لو نوت بوتي بي هادو هما المعلومات اللي عرفت مزيان شوف معايا هنا عطاوني واحد الغومارك مهمه حيت باغي نخدم بالكروازمون نخدم باردون بالبروميي كروازمون غومارك الكروازمون ريسيبروك دون دي ريزولتا ايدونتيك Le croisement réciproque a un intérêt. Le croisement réciproque ou le croisement inverse. Le caractère de le mâle est le femelle ou le caractère de la femelle est le mâle. Quand on dit l'inverse, on voit le résultat. On voit le même résultat. Donc porté par autosome. Il y a le croisement réciproque attaque des résultats identiques. Automatiquement, le gène est porté par un autosome. Par contre, si le croisement réciproque donne des résultats différents, automatiquement, le gène porté par un gonosome. Le croisement réciproque qui est porté par autosome ou le gonosome. L'autosome est un chromosome non sexuel ou le gonosome c'est un chromosome sexuel. Très bien. كما كنقول لكم اللي عنده مشكل في هذا الشيء رجع الفيديوهات اللي كاينين في لين ديسكريبسيون راه مشروح الكروازمون ريسيبروك كلشي اون ديتاي. هاي غندير هنا le croisement réciproque donne des résultats identiques donc le gène étudié est porté par un autosome. مزيان. الكيسيون 1B. الكيسيون 1B قال لك عطيني ديتيرميني لو جينوتيب دي زانديفيديو ايون. عطيني جينوتيب ديدويزي غير ديدويزي لو جينوتيب ديال لي زانديفيديو ايون لو فينوتيب سوفاج و لو فينوتيب ميوتون. شنو الفينوتيب سوفاج؟ الفينوتيب سوفاج هو الاصلي. ديما شي حاجه سوفاج هي اصليه. يعني هاد لي زوازو من تخلعوا يعني تخلعوا هاد لي زوازو من تخلقوا باردون هاد لي زوازو من تخلقوا شو كان عندهم لا ليل سوفاج هو الغريز يعني من تخلقوا كان اللون ديالهم غري في الوجه كان غري وقعت ميوتاسيون
وبان لاليل ميوتون. نعاود السوفاج هو الاوريجينال، الميوتون يعني هو الريزولتا ديال الميوتاسيون، التغير ديال من؟ ديال الاوريجينال. صافي ما نصدعش راسي بهذا الشيء. السوفاج هو الغريز، الميوتون هو النوار. مزيان. دابا السوفاج شكون هو؟ قلنا هو الغريز. شنو هو السامبول ديال الغريز؟ لاليل غري هو بوتي بي. دونك السوفاج هو بوتي بي. شنو هو جينوتيب بوسيبل؟ دونك جينوتيب بوسيبل شنو غيكون؟ اوتوماتيكمون عندي اوتوزوم. ها هو. انت سير لورقه الوساخ وحط لي جينوتيب بوسيبل. شنو عندك؟ عندك امكانيه ديال بوتي بي مع بوتي بي، عندك امكانيه ديال غران بي مع بوتي بي، وعندك امكانيه ديال غران بي مع غران بي. هادو هما لي بوسيبيليتي اللي كاينين. من غتلاقى بوتي بي مع بوتي بي شنو غيعطيك؟ غيعطيك بوتي بي، غيعطيك غري. هذا شنو غيعطيك؟ غيعطيك نوار، سي غران بي، حيت الغران بي هو الدومينون. غيعطيني نوار. حتى شنو غيعطيني؟ غيعطيني نوار. دونك الفينوتيب سوفاج اللي هو الغري عنده اون سول بوسيبيليتي هو بوتي بي وغادي نونكادريه. هذا هو الجينوتيب. ها هو. صافي. دابا الفينوتيب ميوتون، الفينوتيب ميوتون هو النوار. كون ما كانش عندي الجين ليتال، غندير هاد لي دو بوسيبيليتي غنديرهم هنايا. بويسكو انا عندي الجين ليتال ما تصيدش، خصني نحيد الدومينو مع الدومينو. حيد الدومينو مع الدومينو كيموت. نيشان الدومينو مع الدومينو كيموت. يعني اي واحد عنده نوار مع نوار راه جين ليتال ديسبارو، ما غيبقاش، غنحيدو. دونك هذا ما يمكنش يكون. علاش؟ حيت انا عندي جين ليتال هي مميت، يعني دابا مات. شكون اللي غيبقى؟ بالنسبه للغران بي عنده بوسيبيليتي وحده، النوار عنده غران بي بوتي بي، وغادي ندير ليه لونكادرومون. ها هو. صافي. انا جاوبت على السؤال واحد ا وواحد بي. صافي الشباب. تري بيان. يلا ركز معايا وحاول تفهم هذا الشيء مزيان. وندوزو للدوزيام كيسيون. في الدوزيام كيسيون شنو طلبوا منا؟ قال لك عطيني لانتربريتاسيون كروموزوميك ديال من؟ ديال البروميي كروازمون وديال الدوزيام كروازمون. غنخدموا بعدا لانتربريتاسيون كروموزوميك ديال البروميي كروازمون. دونك انا شنو غادي نقول؟ بور لو بروميي كروازمون. بور لو بروميي كروازمون. مزيان. شنو غادي نحطو؟ غنحطو لي بارون. من بعد شنو غادي نديرو؟ لي phénotypes. Après les génotypes, et les gamètes. Les gamètes sont toujours N, les génotypes sont 2N. Dima, les parents, les phénotypes, c'est le caractère étudié, le madhar al-khariji, ça fait. Les génotypes, le gène étudié, donc le gène les kandras, le gène les kandras. Ou bien sûr, كنحط les gamètes. شحال parents عندنا deux parents, كندير parent 1 fois parent 2. Les phénotypes c'est entre deux crochets. Le parent 1 كيفاش داير؟ noir مع noir. Donc c'est grand B. Les parents sont des hybrides. C'est quoi hybride? بعدا porté par autosome. ها هي. علاش porté par autosome؟ حيت الكروازمون réciproque donne des résultats identiques. بحال المال بحال الفمال ما عندناش مشكل. شنو غندير هنا؟ grand B petit b. شنو غندير هنا؟ grand B petit b. هذا جينوتيب ديال بارون، هذا جينوتيب ديال بارون 2. شحال غاميت غيعطينا هذا غيعطينا 2 غاميت، غيعطينا grand B petit b 50%. هنا شنو غيعطينا حتى هو؟ عطينا 2 غاميت grand B petit b 50%. واش هاد الجهه بعدا كتبان؟ صافي باينه، صافي راه باينه مزيان. اش غنديرو من بعد؟ غنديرو لي شيكي دو كروازمون. دونك غادي نمسح هاد الشيء، وغادي نديرو لي شيكي دو كروازمون. هنا غادي نديرو لي شيكي دو كروازمون. غادي نحطو بحال هكا هو لي شيكي. صافي. هنا دونك هنا لي غاميت مال لي غاميت فاميل. شنو عندنا؟ كل واحد عطا 2 غاميت غران بي بوتي بي. هنا غندير الفينومين دو لا فيكونداسيون. ما تنساوش بان لي غاميت كنلقاهم اترافيغ لا ميوز هو اللي كتعطي لي غاميت كيدوزي من 2 فيغ ان. دونك سي اون ريدكسيون كروماتيك RC.
ار سي هو السامبول ديال الميوز يعني وقع ميوز دونك ريدكسيون كروماتيك دي كروموزوم دونك هنا شنو غادي نديرو هنا غران بي ريدكسيون او نيفو دي كروموزوم هنا شنو غادا تكون غران بي واتفقنا بان خصني نشطب على الدومينو مع الدومينو كنشطب عليه بحال هكا كيموت هنا شنو غادي نلاقي ديما ندير لتر ماجيسكول الفوق عندك بوتي بي غران بي دير هنا غران بي بوتي بي شنو غتعطينا غران بي شنو غنلاقي هنا غادي نلاقي غران بي بوتي بي شنو غتعطينا غران بي وهنا بوتي بي شنو غتعطينا بوتي بي هنا ان دومي هي 50% شحال من كاز بقات بقاو 3 سي ان تيير دونك شحال هما لي ريزولطا اللي بقاو شنو هما دونك ها انت شنو عندي 2 تيير غران بي 1 تيير بوتي بي قارن هاد الريزولطا اللي خرجات ليا انا كتسمى ريزولطا تيوريك بورقه والسيلو هادو كيتسموا دي ريزولطا اكسبيريمونطو هما اللي داروا التجربه هما اللي عندهم ليكسبيريونس صافي ديما عقل عليها بحال هكا حنا ما درناش ليكسبيريونس حنا عندنا الريزولطا اكسبيريمونطو لي ريزولطا عندنا لي ريزولطا تيوريك نتائج نظريه غادي نجي هنا شنو غادي ندير غنقول بان لي ريزولطا مالهم تيوريك مالهم sont conformes au résultat expérimentaux. ساليت البرومي كروازمون صافي ساليناه دابا غنديرو لانتربريتاسيون كروموزوميك ديال من ديال الدوزيام كروازمون هاد الدوزيام كروازمون سي ان تيست كروس بغيت نتيستي هاد النوار انا شاك فيه ممكن يكون غران بي ممكن يكون غران بي بوتي بي كيتسمى تيست كروس سي ان كروازمون كي سير ا تيستي واحد جينوتيب ديال واحد لانديفيدو كنديرو مع من كنديرو مع الريسيسيف اللي عنده مشكل في تيست كروس يخلي لي كومونتير ونديرو عليه شي فيديو خاص بالتيست كروس تري بيان دابا غادي نكملوا السؤال الثاني دابا غادي ندوز للدوزيام كروازمون راه ديما كنقول لكم واحد القضيه حاول تقاد الملخص لراسك شوف الفيديوهات كتب داك الشيء قاد الملخص غتمشي مزيان وغادي تجيب مزيان باذن الله في الامتحان الوطني ما تخافش غير خدم الماكسيموم ديال لي زيكزارسيس وخدم لي زيكزامان ناسيونو دابا ندوزو للدوزيام كروازمون نفس العمليه شنو غادي ندير عاوتاني هنا لي بارون من بعد شكون غادي نديرو لي فينوتيب من بعد شنو غادي نديرو لي جينوتيب اي لي غاميت ان صافي لي بارون فهاد لو كا عاوتاني شنو عندنا بارون 1 فوا بارون 2 لي فينوتيب عندنا مال فاس نوار هو غران بي فيميل غريز ها هو بوتي بي هنا شنو غادي يكون عندنا الريسيسيف ديما بور بوتي بي ها هو راه قلناها البوتي بي غيكون عنده بوتي بي الغران بي شنو غيكون عنده غران بي بوتي بي كاينه غير هاد سول بوسيبيليتي وحتى الجينيراسيون ماشي هوموجين لا كانت الجينيراسيون ماشي هوموجين اوتوماتيكمون لي بارون سون دي هيبريد او موان ان بارون غيكون هيبريد او موان ديما الريسيسيف بور هذا غيكون هيبريد صافي شحال من غاميت غيعطينا غيعطينا ان سول غاميت بوتي بي 100% شحال من غاميت غيعطينا غيعطينا دو غاميت غيعطينا غران بي بوتي بي 50% ان فينومين وقع لا ريدكسيون chromosomique au niveau des chromosomes. Très bien. هنا شنو غادي نديرو l'échiquier de croisement. L'échiquier de croisement. هنا غادي. صافي؟ مزيان. هنا شنو غيكون عندنا؟ هنا المال، هنا الفيميل، هنا عندنا غران بي، هنا عندنا بوتي بي. شنو عندنا هنا؟ بوتي بي. شنو غادي نلاقي هنا؟ غنلاقي غران بي مع بوتي بي شنو غيعطينا غران بي غادي نلاقي بوتي بي مع بوتي بي شنو غيعطينا بوتي بي
مزيان. هنا ان دومي حيت كاين دو غاميت. هنا كاين واحد ها هو 100%، ولا نكتب واحد حيت كاين غاميت واحد. دونك شحال مرات عاودت غون بي؟ هنا عندنا خرجتنا في الريزولتا جوج. دونك هنا غادي ندير ان دومي غون بي، ان دومي بوتي بي، 50% 50%. نقارنوا هاد الريزولتا هادي مع هادي. هنا خرجتنا 50% غون بي، 50% نوار، 50% غريز. غنكتب لي ريزولتا، ان ريزولتا هي هادي تيوريك سون كونفورم او ريزولتا اكسبيريمونتو. عندك تنساها راه كينقطعوا عليها في الامتحان. دونك هادشي اللي كاين. سالينا هاد الامتحان الوطني. كما شفتوا كندير ابليكاسيون وكربح النقاط. و كاين واحد الامتحان واحد اخر حتى هو فيه الجين ليطال تحط في 2019 غاتراباج، راه كاين في لاشين ديجا خدمته فيه جينيتيك. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لهذا الفيديو هذا. نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله، والسلام عليكم.